السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا ومرحبا بكم في حلقة جديدة من أخطر وأجرأ ما قالته ليلى عبد اللطيف في آخر ظهور لها، وذلك عن المرحلة المقبلة وما الذي تخبئه الأيام المقبلة. في البداية ما ننساش نعمل اشتراك في القناة ونفعل الجرس عشان يوصلنا كل جديد. من تنبؤات وتوقعات عالمة الفلك اللبنانية ليلى عبد اللطيف، حيث قالت: أرى العالم بالكامل في بداية هذه المرحلة لن تكون عادية على الإطلاق، بل ستكون مرحلة مليئة بالتوترات والحرائق السياسية والعسكرية، والتي تضرب أكثر من دولة في المنطقة خلال شهر أبريل ومايو. وتؤكد أن هذه الأحداث لن تتأخر، بل قد تبدأ خلال أيام قليلة تتسارع بشكل واضح مع دخولنا في هذا الشهر. تقول أيضا إننا قد نشهد ضربات وأحداث خطيرة قد تطال أكثر من دولة وقبل نهاية شهر أبريل، وقد تتضح الصورة بشكل أكبر. حيث تتابع ليلى عبد اللطيف: لقد رأينا في توقعات سابقة كيف كانت دولة تشتعل فيها الأحداث وتصبح في قلب المواجهة، ولكن ما أراه الآن أخطر بكثير، لأن ما سيحدث لن يتوقف عن دولة واحدة، بل إنني أرى اشتعال الأحداث في منطقة الكيان، وأن الأنظار سوف تتجه سريعا خلال شهر أبريل ومايو نحو دولة عربية أخرى، ومنها إلى دولة عربية أخرى ستكون في قلب العاصفة السياسية والعسكرية. تقول ليلى عبد اللطيف أن هذه الدول ليست بعيدة عن منطقة الخليج، بل هي دول معروفة بأنها مركز اقتصادي وسياحي كبير. أرى أيضا الأبراج الشاهقة فيها وكأنها تلامس الأرض. أرى مدينة لا تنام تتحول إلى مدينة أشباح. أرى دخانا يتصاعد من أغلب المنشآت الحساسة. نسمع خلال هذا الشهر والشهر المقبل عن حادث كبير يشغل الرأي العام ويشغل العالم، وقد يكون مرتبطا بمرافق اقتصادية أو أماكن حيوية في هذه الدولة. تقول ليلى عبد اللطيف إن هذه الدولة التي اشتهرت بناطحات السحاب والأسواق العالمية والموانئ الضخمة ستكون في قلب النار، والأخبار والأحداث الموجعة خلال الفترة القريبة القادمة. أرى حالة من الفوضى والاضطراب الكبير، مع اندلاع احتجاجات واسعة ومشاهد من الغضب الشعبي والاشتباكات التي قد تتصدر عناوين الأخبار العالمية، وذلك خلال شهري أبريل ومايو. تتابع ليلى عبد اللطيف حيث تقول: أرى أن هذه الدولة وكأنها تحترق حرفيا، ليس فقط بالنيران بل بالأزمات السياسية والاقتصادية التي ستلاحق بشكل سريع ومفاجئ، مما قد يضرب عصب الحياة فيها بالكامل، وتدخل واحدة من أصعب وأخطر المراحل في تاريخها الحديث. كما ترى ليلى عبد اللطيف أن المنطقة بأكملها قد تشهد تصعيدا عسكريا خطيرا خلال الأسابيع القادمة، وبشكل واضح خلال شهر أبريل ومايو. أرى أن بعض الدول ستجد نفسها بشكل غير متوقع داخل دائرة الصراع، كما تشير إلى أن البحر لن يكون بعيدا عن هذه الأحداث. قد نشهد توترات خطيرة في بعض الممرات البحرية المهمة، قد تتعرض سفن أو منشآت حساسة إلى تهديدات مفاجئة. تقول ليلى عبد اللطيف إن العالم قد يستيقظ هذا الشهر على أخبار صادمة، بعضها يتعلق بانفجارات وحرائق كبيرة في أكثر من مكان، والبعض الآخر نتيجة صراعات خفية كانت تتحرك في الظل. كما أرى حالة من القلق الكبير يسود بعض العواصم العربية، مع اجتماعات طارئة وتحركات سياسية مكثفة في محاولات لاحتواء الأزمة قبل أن تتوسع بشكل أكبر. أرى أيضا ضغوطا غير مسبوقة على بعض القيادات السياسية. قد نشهد تغيرات مفاجئة في المشهد السياسي في أكثر من دولة عربية.
أرى تحولات كبيرة في التحالفات السياسية والعسكرية في المنطقة، وقد يكون ما يحدث خلال شهر أبريل ومايو مجرد بداية لسلسلة أحداث أكبر قادمة بعد ذلك. أرى تصعيدا واضحا في لبنان مع استهداف بعض المواقع العسكرية والمراكز الحكومية ومزيد من التوتر بين الكيان وحزب الله، ولكن بشكل محدود دون حرب شاملة. كما أرى قرارات مفاجئة على الساحة الدولية وظهور أحداث تؤثر على الاقتصاد العالمي. تقول ليلى عبد اللطيف: أرى استخداما واسعا للذكاء الاصطناعي في التضليل والحروب النفسية. تقول ليلى عبد اللطيف: إن إيران وأمريكا خلال الفترة القادمة هناك عقوبات جديدة وتحركات عسكرية وغارات مكثفة على بعض المواقع، ولكن كل ذلك من أجل الضغط لبدء مفاوضات جديدة تنهي الملف النووي والعسكري. أرى في المقابل تدخلا إقليميا لاحتواء الأزمة، محاولات للوصول إلى حلول سياسية، ولكن رغم ذلك أرى استمرار بعض عمليات الاغتيال التي قد تطال شخصيات بارزة في المنطقة. كما أرى توترات مستمرة في السودان دون حسم عسكري واضح لأي طرف من استمرار المعاناة الإنسانية وازدياد الضغوط على السكان. أرى أيضا أحداثا مفاجئة قد تقع في دولة عربية وتخلق حالة من الخوف والقلق العالمي. كما أرى كوارث طبيعية تضرب بعض الدول الأوروبية وتكون مفاجئة وغير متوقعة. أرى اضطرابات في بعض دول أفريقيا مع أزمات وانتشار أمراض بشكل مقلق. أرى موجات بحرية عنيفة وكوارث طبيعية تضرب بعض السواحل وتؤدي إلى خسائر كبيرة. كما أرى اغتيالات في وضح النهار لشخصيات بارزة وتغييرات أيضا في المشهد السياسي في عدة دول عربية وأوروبية. أرى وجوها جديدة تتصدر المشهد بشكل مفاجئ. في المقابل أرى أيضا محاولات لاحتواء هذه الأزمات عبر تحركات دولية مكثفة. أرى أن العالم يدخل مرحلة حساسة في الفترة المقبلة. وفي النهاية أرى أن شهر أبريل ومايو لن تكون أشهرا عاديا، بل ستكون بداية لتغيرات ومتسارعة ومتلاحقة. عموما هذه كل توقعات ليلى عبد اللطيف التي توقعتها خلال الفترة المقبلة. إلى لقاء في توقعات جديدة مع عالمة الفلك اللبنانية ليلى عبد اللطيف. ولكن في النهاية ما ننساش نعمل اشتراك في القناة ونفعل الجرس عشان يوصلنا كل التوقعات الجديدة التي ظهرت فيها ليلى عبد اللطيف. في النهاية أشكركم وتحياتي لكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.